انا ما تحشيليش، انت جاي تدخل لي les Marocains، les Marocains، les Marocains. قريت شوية ليه في الجزائر، les Marocains ومخطط وصهيوني وامريكي les Marocains وعندهم تخطيط ويديروا في الحرب. شكون اللي قاعد يدير في الحرب؟ شكون اللي يدعم في البوليزاريو ويدير في الحرب؟ شكون اللي يدعم البوليزاريو ويدير في الحرب؟ تطلع حبيبتي عندي demandez يا كوتشي، تشوفوا شوفوا كوتشي. اطلعي كوتشي العزيزة عند راجلك اللي هنا. شوف انا ما نطياش الحبيبة مع قدام. اطلع يا كوتشي الحبيبة نتاعي، اطلع. السلام عليكم. الزوز سلام، شالوم، bonjour. قالها سيدك تبون اللي سال يجي يخلص. قالها سيدك تبون اللي يسال يجي يخلص، اللي عنده حق يسالو في الجزائر يجي يديه. مرحبا. الى راه قادر يديه. انتم غالقين على رواحكم، راكم بالكادنا انتم تما. ما عليهش غالقين على رواحنا، بصح المخير وين يجي يديه؟ يا ولدي انتم ديروا والو، انتم واش ديروا واش ديروا؟ ارواح خويا، مرحبا بكم. راكم ما ديروا والو، راكم انتم انت تتبع في تبون الكذابه، تتبع في تبون الكذابه. تبون سيدك، تبون سيدك ويظل يكذب، يكذب في كل شيء ودي. ما عليهش كذاب وقابلينه، ما عليهش كذاب. يا مش قابلينه، راك جهالة، راكم في الامية، راكم اغبياء، راكم في الخرا، راكم تعوموا في الخرا. اي السخاطه والسرقة من السقاطه خريطة 2.5 ملايين، 2.5 ملايين عايشين فيها بالربا، بالربا من السقاطه. 2.5 ملايين عايشين بالسقاطه، 2.5 ملايين عايشين في الفقرة، زوج قارة عايشين في الفقرة، قارة عايشه في الفقرة، قارة عايشين في الخرا. Les vidéos اللي نشوفوا فيهم la chaîne la chaîne la chaîne la chaîne la chaîne يا المحررين تاع الشعوب، يا المحررين تاع الشعوب. الحاصور، الحاصور راكم تحت أزمة الفقر، الحاصور راكم ما ديروا والو، عندكم الخيرات كلها، هاي البلاد هذيك عندنا فيها كل شيء. يا الشياطة راكم قعرتوها، يا أيها الشياطة راكم قعرتوها. 2.5 ملايين ربوية نتاع ربا، 2.5 ملايين قارة، قارة ماشي دولة هذيك، قارة قارة قارة. normalement تعيشوا خير من الخليج، عايشين في الخرا. اوعي تقارن روحك بالمغرب، اوعي تقارن روحك بسوريا، بالاخر بكفسمو بتونس. اوعيب اوعيب، انت normalement راك فايت الخليج، راك قارة. الخليج فيها الصحراء، فيها الصحراء، راك عندك الخيرات كلها. البغلة يا الشياطه، يا الشياطه عايش في الخرا، انت عايش كيما الخليجي، انت القنصليه نتاعك والسفاره نتاعك هنا ماهيش كيما تاع الخليج، هاك ما تقدرش تخرج ال passeport تاعك هنا من القنصليه الجزائرية والسفاره الجزائرية. راهي السفارة الجزائرية ما توقفش معاك في فرنسا يا البوهالي، يا البوهالي، يا اللي راح تحرروا الشعوب، يا اللي راح تحرروا فلسطين وتحرروا بوليزاريو وتحرروا ما نعرفوش تحرروا، يا تحرروا انتوما من 2.5 ملايين كلوا تحرروا من البترول والغاز، يا يتحرروا يا الخريطيين، يا اللي بطاره، يا ابناء السبايا، يا اللي تخليتوا على الاصل نتاعكم، يا اصحاب القومية العربية، يا نظام زوج جمال عبد الناصر، انتم نظام زوج جمال عبد الناصر يا امراة، يا نساء المصاروه، راكم نساء المصاروه، النظام ولد نساء المصاروه. يا الشيات، يا الشيات، راك تهضر ما على بالكش بلي المايك مغلوق، نخليه نفتح لك المايك تبرد شوية. اهضر شوية، اهضر شوية الشيات، اهضر، اهضر الشيات، اهضر. تفضل انا فتحت لك المايك. واش بيك تشرب في الماء؟ تموت تموت جيفا ثم على جال كاغط. ما جاوبتنيش، ما جاوبتنيش بصح، ما جاوبتنيش، ما جاوبتنيش. قومية عربية معليش، عايشين مع اجمع القبايل les vrais kabyles و les vrais شاويه، والله ما يتبعون، عايشين في الخرا، في الخرا، في الخرا. راني قلت لك وتبونها الخليجي، تبون ومن بعد، ومن بعد ها راح، ها راح، ومن بعد ما فوطاوش عليه، ما فوطاوش عليه، ما فوطاوش عليه يا خويا. شوف هاو رايح، هاو رايح تيجي وجهو، ما فوطاوش عليه بس خي رايح للقبايل، خي رايح لبلاد القبايل، ومن بعد وشوف بعينك خويا الاستقبال. نقولوا دراهم ورا العسكر برك، هم ورا العسكر برك يحميوه برك. يا شوف كيما دابا يحميوه، روح للقبايل وشوف كي روح تشوف مالا طرف les hélicoptères من الفوق تاع السوفيه بالطيارات الميغا ديروا مناورات الفم يعسوا فيه، bien sûr يعسوه parce que من يا خويا ما يحبوش في تيزي ولا ما يحبوه. والله تمحوا كي الكلاب حياتكم complet، تنبحوا كي الكلاب ما ديروا والو. ياكم انتوما اللي نبحتوا حابين تحروا ما درتوا والو انتوما. مش نحرروا. انتوما اللي قلتوا نحرروا البوليزاريو، حررتوا، قلتوا نحرروا فلسطين، حررتوا انتوما. واش حررتوا؟ ياكم ما درت والو. احنا ما قلناش نحرروا، انتوما اللي راه تحرروا الشعوب، ياكم انتوما. النظام تاع نمي، الشياطه، الفرفاره، السائقه. خليني من رب فلسطين وخليني هذه قولها لتبون، قول او يسمع لك تبون، او يسمع لك تبون، او يسمع لك تبون، او يسمع لك تبون، او يباصي لك تبون، او ما يحبش تبون على فلسطين. الفرفاره برك، ماهوش كاك برك. شوف شوف. ايه قال كيف الجيم، قال كيف الجيم وحاملة الطائرات فت على البحر الابيض المتوسط حدا الجزائر، تمشي بلا شوية. الحر، الشاوي الحر يقول لك انا جزائري، والقبايلي الحر يقول لك انا جزائري، انا جزائري. انا واش هو كان والو، انتم دير والو اخو. بقت قاعك على جال كاغط في فرنسا. يا خويا، ايه يا الجلفه، ايه يا ابو هالي، كي اباك يطلع ولد بلادي جزائري وتقول لي انا عايش كيما الخليجي، فما نقدم لك تحيه. فما ما تقوليش احنا عايشين بخير والناس كلها عندهم الفقر. هذاك يقدر يقولها لي مغربي، يقولها لي تونسي، يقولها لي موريتاني، يقولها لي نيجيري. انت راه عندك الخيرات اللي تعيشك خير من الخليج، راه عندك قارة انتم تفتخروا بالوسع، القارة قارة وقطر شوية عايشه خير منك، البحرين هذيك زوج كوانات عايشين خير منك، الامارات شوية عايشه خير منك. انت يا القارة ما عندكش مكانه دولية كيما الامارات، الشيخ محمد بن زايد. يا القارة يا القوة الضاربه، الشيخ محمد بن زايد كي يهضر كلمته مسموعه، وتبون ماشي كلمته مسموعه. الاصدقاء نتاع الحلفاء رفضوهم من البريكس، هم رفضوهم من البريكس. قال له وزير الخارجية نحن نريد دولة لديها اقتصاد وليست دولة ما عندهاش اقتصاد. راهم قبلوا اثيوبيا اللي مسحتوا لها الديون في البريكس، او ما قبلوش النظام الجزائري ابو هاليه. او الحلفاء نتاعك قالوا لك ما تدخلش البريكس. يا واش من حلفاء عندكم؟ انت شكون هو الحلفاء نتاعكم؟ روسيا ما قبلتكش في البريكس، الصين ما قبلتكش في البريكس. شكون هما الحلفاء نتاعك؟ زدتوا ربحتوا العيب مع الامارات، الجيران رابحين معاهم العيب، الاسيا راه تربحوا مع العيب. واش مع من؟ مع روسيا. روسيا فكت عليكم الصباع. واش درتوا؟ يا واش درتوا؟ يا واش درتوا؟ اي واش درتوا؟ المغرب هذيك اللي ما عندهاش ثروات وما عندها والو par rapport ليكم انتوما، شوف وين قاعدة تمشي، شو العلاقات كيف تخدم فيهم، شوف كيف دير فيهم. يا البوهله وقتاش تفيقوا يا ايها النظام، يا ايها الشعب، يا البوهالي، يا الشيات. هيا قال النظام، قال هو يخدم في صلاحه، هو ياكل في الخبز، وانت الشعب البوهالي، وانت الشعب الطحان، وانت الشعب المذلول، وانت الشعب يا الغبي، يا الحمار. يقرك مع الخليج يا الحماره، يقرك مع الخليج يا وعيب عليك. انت داير لي من هنا للمغرب، انا وعيب نقرر روحي مع المغرب. كي نشوف الجغرافيا نتاعي ونشوف الخيرات نتاعي، او عيب نقرر روحي مع المغرب، عيب عيب عيب، استحي استحي استحي. ومن بعد نشوف نلقى المغرب الصناعة والسياحة والاستثمارات والشكوبي والعلاقات. المغرب تربح في الخير مع الدول، ربحها مع الامارة الخليج معاهم، ربحها حاكم العصا من البلايص كلها، من صندوق من القدس ومن التطبيع مع اسرائيل. انتم ما ربحتوا ربي، ما ربحتوا الشيطان بالفكر تاعكم، ما ربحتوا والو. ما حبوش تيقولوا لكم في دين الرب. اوعيب اوعيب من انتم. الزول السلام، شالوم، bonjour. متى الحوال؟ لاباس ايما؟ متى تيك؟ لاباس لاباس. خويا احنا مع اسرائيل ومع الامارات العربية المتحدة ومع فرنسا، مع المصلحة نتاعي، وين كانت المصلحة راني معها. صحيت خويا، وما يسميو فيها كل حنا حشونا، حنا الامازيغ يتزونا يردونا غير التاريخ. فرنسا قتلتكم، العرب اغتصبوكم، امشي. والمسلمين روسيا normal، ياه وهما يتفاهموا مع فرنسا normal، والامارات الميناء تاع الجزائر كل حاجة الامارات. الامارات الامارات يتمنيكم بالشعب. فرنسا العدو، هما كل بال week-end يروحوا يديروا shopping في فرنسا، وفي ولاتهم يقراو ثم وقاعدين ثم. Vive la France, monsieur. Vive la France, vive Israël, vive. مصلحتنا صحيت خويا، نتبعوا حتى الامازيغ مصلحتنا. فوق كل اعتبار. عربونا هما وهما بعد يزيدوا يمزغونا. ساميهم بوال. حنا درنا العدو تاعنا هو النظام، والعدو تاعنا فرنسا، والعدو تاعنا العرب بالخارج، والعدو تاعنا نتنياهو. الصبع انا نديرهم صحابي، ما نديرهمش اعداء. حتى واش نربح؟ شكون اللي يوقف معايا؟ شكون اللي يوقف معايا؟ شكون اللي يوقف معايا؟ Oui. كي نربح العيب مع هادو، النظام عدوي وفرنسا عدوي والخليج العربي عدوي. وشكون صافي؟ شكون توقف؟ فلسطين ومالي واش ربحنا من فلسطين تاع الشكوبي هذا؟ واش ربحنا من الفقراء من الصحراء الغربية هذه تاع الشكوبي؟ واش ربحنا؟ فلسطين واش راح تربح منها؟ ما كان والو يا خويا. يعطيك الصحة كوكو، حنا معاك، فهمتي يا خويا. ماذا بك يا كوكو خويا دير des vidéos في اليوتيوب باش تنشر الافكار تاعك والاراء تاعك هذه. لازم تكون منصة هيك. درك ندير راني راح ندير parti politique انا في فرنسا. سامي عمي ماكرون، سامي قد نسمي عمي، نسمي اليهود، نسمي فرنسا، نسمي الامارات. شنو والله تعرف غير هذا شنو نلقى خارجي نقول له شلونك، شلون احوالك، شلون ابوك، شلون اختك، شلون حالك، شلونك انتو العرب ما فيكم شي خير. والله هذا هو خلاص، ما ربحنا والو، ما دينا والو من فلسطين هذه. العداوة العداوة العداوه، عدوتنا فرنسا، يا قتلتنا الشهداء فرنسا، درنا الامارات عدوه. صاحبي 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 صاحبي، هذا صراع المصالح برك، المصالح اللي خويا كوكو ربي يحفظك. صح خويا، صح حبيبي صح. أنا نعطيكم بكل صراحة، أنا مع الجزائر في الأزواد بكل صراحة. الأزواد إذا تسمعوا فيا دوك تاع مالي، أنا مع النظام الجزائري في الأزواد، ضد النظام الجزائري في كلش، مع الأزواد، مع النظام الجزائري من قلبي تاري نهضرها ومن فكري. الأزواد فأنا شوف، أنا بلادي كي دير حاجة مليحة دير حاجة مليحة. انا بلادي كي دير، شوف باش ما تعرفونيش، باش مانيش من هذوك المراخس هذوك اللي ديما يطاكيو فرات، لا. في الازواد انا اؤيد الجزائر من ناحية الازواد. فكر ارهابي الازواد، فكر دعشوشي هذوك الازواد، فكر اسلاموي، انا مع الجزائر ضد الازواد من الاخر. لا امازيغ لا نمي، مدعششين. الامازيغ المدعشش راح تعطي من الاخر. جمهورية الريف هذيك اللي يقولوا جمهورية الريف مدعششه راح تعطي. زيد الشويه نتاعنا اذا حابين ثاني ديروا الماك هذيك ولا كش الاخر وانتم الفكر تاعكم مدعشش روحوا تعطيو. زيد القبائل فقط في العلمانية، القبائل فقط في العلمانية، القبائل فقط. تعرف تبع برب اي وحده يقول لي انا فكر امازيغي هو مدعش، تعرفش بربك بكل. انا من الاخر اي مدعششه، اي واحد ينادي دولة اسلامية امازيغيه انا ضده. انا كمان ما نحملكش، ما نحملكش. انا ما عنديش العاطفة الامازيغية الاسلامويه ولو. مسلم امازيغي خويا، يهودي امازيغي خويا، دولة اسلامية امازيغيه ضدك، دولة مسيحية امازيغيه ضدك، دولة يهودية امازيغيه ضدك، دولة علمانية تعيشوا كل مع بعضنا. انا مانيش تاع تفرقه، تعيشوا كل مع بعضنا. كي خويا الامازيغي المسلم، كي خويا الامازيغي الملحد، كي خويا الامازيغي المسيحي، كيما خويا الامازيغي واش يكون، مرحبا. لكن تبنيها على اسس دولة اسلامية امازيغيه اسلامية، انا عدوك. اتحالف لو كان تكون عندي قوة نتحالف مع كلش ضدك باي ايديولوجية دينية. وفرق ما بين دولة امازيغيه اسلامية وفرق ما بين نقول خويا مسلم امازيغي. non. ازول فلاك. الزول مرحبا. عندك سبني اخويا، راه امازيغ. انا امازيغ. مرحبا خويا، مرحبا. لاباس؟ لاباس خويا. قبايلي. ذا شاوي، شاوي خويا، شاوي. شاوي. اسمح لي ما تنهضرش العربية. الدارجة ما تعرفش، ماهوش العربية، العربية ما يهضروهاش الكل. Non, moi je parle pas arabe, je parle berbère et français et l'allemand. Et je suis berbère de Maroc. اضرب الدارجة برك اخويا ولا اضرب الامازيغية؟ امازيغ واني امازيغيه السلحه، انت السلحه. نفهم كلش خويا، نفهم كلش، نفهم كلش العزيز خويا، نفهم كلش. والشالوم. شالوم، اهضر لي بالامازيغيه العزيز خويا. Moi d'origine السلاح berbère juif marocain berbère السلاح. خويا خويا، تكون مسلم تكون يهودي، تكون مسلم تكون يهودي، تكون مسيحي، تكون ملحد خويا. Merci beaucoup، الله يرحم لك. انا اللي يقسي خويا اليهودي من شمال افريقيا، في المغرب ولا في الجزائر ولا في الاخر، انا عدو. الله يرحم لك الوالدين. Merci beaucoup، الله يرضي عليك. شوف الله يرضي عليك و ça fait plaisir. رانا تبعتك شحال والله. انا العربية ما تنهضرش العربية، والله ما تنهضر العربية والله العظيم. انا je suis berbère de امازيغ من le sud ديال المغرب. شوف خويا، انا تكون امازيغي تتعايش مع الناس، تحب المسلم وتحب المسيحي وتحب هذوك اك خويا. اذا par exemple انا مثلا ساعات نعطيك الاسلام، ما نكذبش عليك. على واش؟ لانه ما نكذبش على خويا، عندنا في شمال افريقيا يستعملون الاسلام وين يذكروا كلمة ها اليهودي، ها اليهودي، ها خديم اليهودي. Oui oui bravo. ما لقينا والو من عند اليهود هذو. اليهود هذو ربي يسمح لهم معنا خويا. الله يرحم لك الوالدين. Merci beaucoup خويا. تربح، ما ضرونا ما قاسونا ما توشاونا، ولاد بلادنا. الله يرحم لك الوالدين. تربح خويا. بقات اذا كاين واحد الصراع في قارة اسيا ما بيناتهم، احنا عندنا الصراع في شمال افريقيا، ولاتنا ما نطيشوهمش. انا مع الجزائريين اليهود يرجعوا للجزائر ويردوا لهم حقوقهم اللي داوهم لهم. Bravo oui Ça va. يرجع الحق نتاعو اللي داهولو، كيما المسلم هذاك اللي يرجع يروح للخارج، يقعد في الخارج ومن بعد يرجع ويدي الحق نتاعو، يلقى الحق نتاعو يجي يديه. وخويا اليهودي ما يجيش يدي حقه، مريض والله اخويا. والله انا je suis berbère هودي، mais je suis juif marocain الشلح berbère امازيغ. ديانتك بينك انت وبين ربك وبين دينك، هذيك ما نحوش عليها. اما اذا واحد يتعدى عليك مسلم ويقول لك انت يهودي، انا خويا نضرب معاك، انت هذاك الاقلية، انا نضرب معاك. Oui انا خوك نضرب معاك. انا ماني شوف، ماني مسلم، ماني يهودي، ماني مسيحي، انا ما نمنش بحتى حاجة، ولكن الاقلية انا معاها. انا خويا non agnostique، نشبه ال athée شوي، ولكن انا pardon pardon Normal. لكن خويا اليهودي، خويا يا اخي امازيغي خويا يا اخي، ماكش تهضر معايا درك. انت كش ما دخلت لي اليهودية لهنا ونتناقشوا انا وياك في اليهودية. اليهودية يحكمها ليك التوراة، تحكموا ليك، والتلمود هذاك يحكموا لك ويقرا خويا ويروح يصلي خويا ولا دبر راسو. المسلم كيف كيف، بصح خويا المسلم بصح المسلم نتاعنا يطلع واش حاب الدولة تكون تاع المسلمين برك، لا تاع الامازيغ مسلمين ويهود، ونتاع المسيحيين ونتاع الملحدين ونتاع كلشي. تسمى انا مانيش امازيغي انا اليوم، ولا واحد مسلم ماهوش امازيغي، ولا واحد يهودي ماهوش امازيغي، رانا خاوه مع بعضنا، البلاد تجمعنا الكل، نعيشوا مع بعضنا الحمد لله. هذا هو. وشكرا اخويا. مرحبا خويا، مرحبا خويا الامازيغي. شوف و ça fait plaisir. وانت pardon العربية فين ساكن؟ واش فين بلاصة؟ باري، في باري. باري. D'accord. انا في لوزان في la Suisse. Oui و ça fait والله العظيم و ça fait très plaisir. وانا نقول لك واحد الهضرة، j'ai pas la différence entre un juif entre un musulman chrétien athée، on est بحال بحال، on est بحال بحال الحمد لله. وصافي. انا غدوه ما نكذب، انا ما نكذبش عليك، غدوه لو كان مثلا في الجزائر قال لك راح نديروا دولة يهودية نقول له لا. لو كان يقول لي نديروا دولة تاع اسلامية نقول له لا. يقول لي غدوه نديروا دولة مسيحية نقول له لا. ولكن نديروا دولة laïque كيما سويسرا نعيشوا فيها المسلمين المسيحيين اليهود، وانا خاوه خاوه نبنيو بلادنا ونمشيو لقدام. هذا هو الفكر نتاعي. ما قلت له نحوزوا المسلم، ما قلت له نحوزوا. و c'est possible نعطيك النمرة في privé ونهضروا si c'est possible. مرحبا خويا، مرحبا، عندي بزاف صحابي يهود هنا في فرنسا. si c'est possible نصيفط لك النمرة privé pardon. مرحبا مرحبا خويا، مرحبا خويا، مرحبا سيوما، سيوما مرحبا سيوما اطلسي وذايش ذو ذاي ديوما ذو ذاي ديوما. و merci beaucoup. راه الشيء اللي قلت لك ما تسبني، ما فهمتي، راه دوزت لك باش ما نسبش خويا. نسبش خويا، علاه نسب خويا؟ ناس ملاحة والله يطول العمر ديالك. هما يحسبوا في اليهود هادو يطلع عندك ياكلك اليهودي، اليهودي ما يسبك ما يعايرك ما يقول لك والو، هما انت اللي يسبوا خويا. راه بلات راه ما غنقول، شوف نصيفط لك النمرة في privé ونهضروا. مرحبا في سويسرا في لوزان ومرحبا. المهم انا غنصيفط لك النمرة ونهضروا في privé ومرحبا خويا. الله ثانمير والله عمرك merci beaucoup يا وطلع الله في راسك. صحيح طيب ثانمير. يلا ويما الله يلا ويما ازول فلاك ازول ثانمير ثايوز. بسم الله على اليهودي. امازيغي نتاعنا يهودي هذا نقصيه، امازيغي يهودي نحيه انا من البلاد، امازيغي يهودي جزائري ما يرجعش للبلاد، هذا مغربي وجزائري ما يرجعش لبلادو، ماهيش بلادو، الجزائر ماهيش بلادو، الارض هذيك ماهيش بلادو. شحال من عندنا يهودي مسكين وما يقدرش للجزائر هذه. علاه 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 اخويا، علاه اخويا، ويدو حقه وعنده الحق في التعويضات. اديتو لهم حقهم، اديتو لهم حقهم، سراقين سرقتو لهم حقهم، سرقتو لهم حقهم. حكمتوهم من الاستقلال انتم موراهم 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 في الثورة، انتم موراهم ماشي حتى في الثورة، اواخر الثورة هذيك انتم موراهم زدتو لحقتو بعد الاستقلال، انتم موراهم زدتو لحقتو العشريه السوداء كش ما بقى، زدتو هجروا 140,000 140,000 هجر هذاك الوقت، 140,000 يهودي هجر. ديتو لهم الارزاق نتاعهم يا السوقت يا سراقين يا السوقت يا مغتصبين، وتجيو تقولوا نحن مسلمين ونحن امه اسلامية ونحن نتعايش يا سراقين. وتجي تقول لي انت يا السوقت يا كلاب ظله. داو لهم الاملاك نتاعهم، داو لهم الاملاك نتاعهم. خاصة ولاد بلادي انتم الجزائريين، خاصة ولاد بلادي انتم الجزائريين، ما خليتو حتى بلاد ما ربحتوش معاها العيب. les Marocains ديتو لهم الاملاك وحوستوهم في العيد، مسلمين les Marocains مسلمين هذوك اللي حوستوهم. فرقتوا ما بين المرء وزوجه، ما بين الام وابنه، وزيد لها les juifs قبلها ما خليتو حتى بشر في l'Algérie هذيك. ودرك تزيد واش هو الامارات عدوه، الاخر عدو، ربحوا. خليتو حتى بشر نتوما رباحين العيب، des escrocs des escrocs، حنا des escrocs حنا. كوكو العطار راك مليح؟ شو كباه ياكل كي الحمار، ياكل كي الحمار. اسمع ندير الصورة تاع الامير عبد القادر. الامير عبد القادر، شكون هو الامير عبد القادر؟ هذا راجل عليك. واش هو راجل؟ روح خليني خطيني باش يا ولدي هبط كول، هبط كول واربعة طلع عندي، هبط كول، هبط كول، هبط يا مشطر يا بقرة، هبط يا مشطر يا بقرة يا حلوف، هبط. مدير لي الامير عبد القادر يا اغبياء مؤسس الدولة الجزائريه. هل الامير عبد القادر كان يحكم في خنشله؟ هل الامير عبد القادر كان يحكم في القبائل؟ هل الامير عبد القادر كان يحكم في الصحراء الجزائرية؟ هل الامير عبد القادر كان في الغرب؟ راح ترسموا لنا الجغرافيا الجزائرية في الغرب الجزائري يا حمر، يا حمر، يا دواب، يا بغال. مؤسس الدولة الجزائرية كان حاكم غير في جهة الغرب، ال côté واحد الكوانه تاع الغرب. خريطة الجزائر رسمتوها في الغرب الجزائري فقط. خريطة الجزائر رسمتوها في الغرب الجزائري وتقولوا نحن ضد الانقسام وضدكم، قسمتوها بالامير عبد القادر. يا الطحاحنه، يا الاغبياء، يا الدوابه، يا مؤسس الدولة الجزائرية، يا مؤسس الدولة الجزائرية اللي ربطوها في الغرب الجزائري، يا البغاله، يا الحميره، يا الدوابه. وين كان يحكم فينا احنا الامير عبد القادر؟ احنا كان يحكم فينا الامير عبد القادر في جهة الشاويه، كان يحكم في القبائل، كان يحكم في بني مزاب، كان يحكم في التوارق. وين كان؟ كان في جهة الغرب هذيك، من جهة معسكر هذيك والجماعة هذيك، جهة تمريكبيه. مؤسس الدولة الجزائرية تربطوا الجغرافيا الجزائرية بواحد الكوانه في بلاصة على الراس نتاع باباكم، نعل الراس نتاع باباكم. وحط لي الامير عبد القادر اللي فيه 60 ميدالية، تروح لفرنسا تلقاه عند الماسونيه، تروح لسوريا تلقاه، تروح لروسيا تلقاه، تروح لامريكا تلقاه. مع من كان يخدم هذا؟ انا ما فهمتش. مع الجزائر ولا مع فرنسا؟ شكون هو العدو نتاعو؟ فرنسا ولا الجزائر ولا روسيا ولا امريكا؟ تا السيد وين تروح تلقاه، تروح للماسونيه معاه، تروح للمسلمين معاه، تروح للاخر معاهم. تا الرب هذا مع من كان يخدم؟ مع من كان يخدم هذا؟ نعم الراس نتاع باباكم اذا انتم. يا اخي بغالي، يا اخي قلت لي راجل عليك، راجل عليك، دار لي حكموا الخريطة ردوها شويتح شويتح. بغال بخستو بينا. ما عندهمش connexion نطلع فيهم، ما عندهمش connexion بكل. هذا قفل عليهم تبون السوري ويتفرج فيا. واش داير حالكم كنت تبون connexion كنت تفرجوا فيا؟ حالهم ال connexion ما تفرجوش كوكو كيف لسكم. الزول ولا كيزم الزول اليوم. صباحك يا ويرا. لاباس اليوم قبايلي، لاباس. لا الحمد لله. انا على بالك، على بالك غير انت، غير انت اللي تستطيعهم هذوك les 800، ماشي كاع 800 هادو، mais غير انت برك. لا غير انت، راني استعرف بك. يا على بالك ما عندهم كاع niveau، ما كاش كاع niveau، ما كاش كاع niveau. يطلع فهمتي المزموز، واحد يحكي لي على محمد تاعهم، واحد يحكي لي على امير عبد القادر باع l'Algérie كاع complet باعها، يطلع il est fier en plus كيفاه يطلع direct يخسر الهضرة. Quel niveau، waouh waouh، j'apprécie vraiment. رانا نتفرجوا فيكم. يا انت شيخ والله، غير انت تستطيعهم، تستطيعهم. يعجبوني والله. هذاك على واش نشتي الدرجة نتاع القبائل كي تهضروا بالدرجة. والله غير انت تستطيعهم يا ديدي، ما كان والو كاع. Quel niveau، quel niveau راني نشوف فيهم، quel niveau. ما كانش كاع ال niveau، ما كانش كاع، ما كانش كاع. ما فهمتش وين قراو. شكون الشيخ هذا اللي قراوهم déjà؟ كيما قراونا على كل حال. قراهم الشيخ بومدين. ايه هذاك باين، هذاك باين. قالها déjà في القبائل كي دارهم. Voilà، ردنا كاع، رانا هاربين كاع. وباين رانا نشوفوا فيهم. بصح باش يولوا l'arrière يديروا مخهم في مخهم. لا لا يديروا مخهم ما نقولش مخهم ما على باليش وين داروه. تنمير ذا يوم تنمير ذا كما قدير. كي عز ربي كوكو. كي عز ربي كي عز ربي. Je t'apprécie vraiment والله. لكن شا حمله يوم. Voilà, je t'apprécie, merci. تنمير. Je suis. خلينا نتكلم شوي نتهدى لانه شربت ال jus. واش كوكو السلام عليكم بزاف فلاك وتهلاش كي راك OK ça va. اسمع يا كوكو remarquيت حاجة يا bon انا قبايلي بصح algérois تسمع. كي تقرا l'histoire تاع l'Algérie يا ربك avec tout mes respects العرب تما وقتاش حكمونا العرب. كي تشوف هادو الزيانين par exemple هو déjà اسمو زيان بن يغمراسن هذا باين. وقتاش حكمونا العرب خاطينا خوتي خليكم العرب خويا العرب هذو خاطينا خويا. لا لا نحكي منين جات العروبة هاديها يا خو parce que ما كانوش. لا العروبة لا تبناو العروبة تبناو نتاعنا اسمع كيما كانت الرومانه كيما كانت la romanisation de l'Afrique du Nord يا خو هاك هادي شغل مقوده تعيش identité ماشي تاعك. Parce que يا كوكو كي تشوف هادو الزيانيين والاسماء تاعهم déjà شغل berbère يا خو. لا مش قضية الاسامي، من بعد الاسامي ما عندهمش معنى، الاسامي ما عندهمش معنى. واحد كي يدخل الاسلام الاسم تاعو قادر يكون من طريقه اسلامية وعنده خير الاسماء ما عبدت وحمدت. Non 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 ماش قضية الاسامي ولا اسماواتنا romains شغل ال romains يا اخي ما إيه بس الاسامي ماشي. فهمتك خويا كوكو. وشنو برك حبيت نبهك على حاجة، المراركه يا خو رد بالك parce que المراركه عندهم واحد المخطط مع الامريكان راك تسمع. عليك فعلا المراركه رد بالي منهم. شوف ماشي بغيك ماشي نقول لك حنا ملاح ولا انا نحب الامريكا، انا نحب الامريكا خويا، نحب الامريكا. انا نحب اسرائيل خو. دقيقة هادو امريكان اسرائيل اللي كي تشوف فيهم كاع هادو نحبهم خويا نحبهم. دقيقة عندهم un plan، اسمح لي نفاقوا في l'Europe نفاقوا بهذا ال plan يقولوا له le grand remplacement. فاهم الاستبدال الكبير، يخلقوا الحروب les réfugiés كدا. واش راهم حابين يديروا في شمال افريقيا؟ راح يغرقوها بالكحالش راك شايف. واش فعل كلمتي؟ واش فعل كلمتي؟ مرحبا بالكحالش، مرحبا بالكحالش، ما عنديش مشكل معاك. لا لا كاين واش من مرحبا، اسمع كاين ولا مرحبا خويا على الكحل خويا ماهوش افريقيا. لا مرحبا خويا وعلى لا لا ماشي لا مرحبا بخويا على خويا واش اسمح لي حيطلقوهم parce que يطلقوا علينا كحالش l'Afrique du Nord تاعنا. انتوما مستعمرين كي البربر كي العرب كي لا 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 مادام non non مادام الدول يقراو في المدرسة باللي راهم عرب من حقهم يجيو يديوها نتاعهم. شوف لا لا هذا مشكل تاع هذه داخله فيها التعريب هذايا ثاني داخل فيها باش حنا نولوا نشوفوا روحتينا شغل لاجئين وواحد اخر يجي ماشي مشكل على بالك. خلي يجي ديال افريقي مادام يا اخي الامازيغ يقولوا على رواحهم عرب خلي يجيو يديوها les Africains بحقهم بصحتهم. بصحتهم خويا معليش مرحبا. انا في التاريخ عمري لا قاسوني الكحول، حنا توجينا الكحول على الاقل خلي يجيو خطره يديروا geste في حياتهم. في التاريخ العالم كل زوج بينا les Romains les Français les Arabes les الكلدان الاشوريين البابليين غير الكحوله اللي jamais توشاونا. خليني نفو على بصح شنو على ما تحشيليش خويا مادام راهم يا اخي قراوهم هما الكحل قرا في الجزائر وقرا في المغرب وقرا في تونس قرا باللي نحن دول عربية. خليه مادام قرا باللي راه عرب خليه يجي يقول لك وين جاو العرب في الجزيرة خليه يديوهم هما البلاد من حقهم خويا. انا معاهم خويا خليه يديوها الكحوله. زيد بصح واش تقول الرومان ما فهمتش والله. انا من حقهم إيه كل قعروكم العالم jamais قعروكم الكحوله برك خلي على الاقل يقعروكم الخطرة هذه الكحوله باش على الاقل ديروا تاريخ باللي تقفلوا directement double blanc ولا double six ما لقى double six وخلاص باش تزيد. فهمت خويا ولا لا؟ فهمتك خو بصح انت شنو القضية تاعك انت pour les انا ما تحشيليش انت جاي تدخل لي les Marocains قريت شوية لي في الجزائر les Marocains ومخطط وصهيوني وامريكي و les Marocains وعندهم تخطيط ويديروا في الحرب. شكون اللي قاعد يدير في الحرب؟ شكون اللي يدعم في البوليزاريو ويدير في الحرب؟ شكون اللي يدعم البوليزاريو يدير في الحرب؟ l'Afrique du Nord، اسمح لي، l'Afrique du Nord. إيه ما تقوليش انا par exemple les Marocains، تقول لي Marocains يديروا في la guerre، هي الجزائر تدعم في البوليزاريو يدير في la guerre، جاي تقول لي انت اي خلاص مالا واش داك les Marocains؟ تقول لي les Marocains او مخطط صهيوني او باش يديروا الحرب، او باش يديروا الحرب، واش ما يديروا الحرب؟ سير l'Algérie نتاعك انت، سير l'Algérie. خادمين plan هدايا قديم. خليك لا plan ش من plan، ما كان لا plan لا والو. شوف ماك سامع كاع مالو انا. ما كان واش سامع انت، واش سامع؟ منين جبت انت الخبر هذا؟ منين جبته خويا؟ منين جبت؟ على بال اسمع، المساغر اللي يتبعوا الامازيغي وكاع على بالهم بهذا الشيء مليح. ولدي خلينا انت خويا من الامازيغ، اذا الامازيغية كيما خليونا منها. انت جيت تمسخروا بينا دركا من نظرية المؤامره، انهم يتامرون علينا ومن اجل يتامرون علي، دائما نخرجوا من هذا نطيحوا في هذه. خلينا، ما خلينا العرب، ما خلينا اوروبا، ما خلينا ولا زدنا لحقنا les Africains يتامرون علينا ويريدوا ان يدخلوا علينا اصحاب البشرة السوداء. غير انتم بلاد خلاص عبك العلم هذا كله عبك التي بينا برك خصنا ترى نشوفوا الجزائر المخطط هذه كيف نديروا فيها. زلي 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 خررت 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 خررت. ازبح تركعوا ولا لحقتوهم. والله الوحيدين اللي jamais تعداو علينا في التاريخ، عمرو لا الكحل لا دار غزانه لا تلا علينا لا استعمرنا، ملي كنا حنا اللي حقرناهم استعبدناهم بعناهم في سوقنا في السواق درنا لهم الكحول مساكن خاطيونا. مرحبا بخويا الكحل، انا الكحل مرحبا به. او غدوه لو كان يجيوكم من هنا من اوكرانيا ولا من هنا، لو كان جاوكم داروا لكم اللجوء تاع اوكرانيا كم فرحانين، مرحبا بتاع اوكرانيا فرحانين اصحاب البشرة الشقراء. اما الكحوله لا لا، مرحبا بخويا الكحوله. انا في l'ADN تاعي عندي 1% نيجيري، 1%. جدتي كانت كشمانه واحد نيجيري بكري، الجدود نتاعي بكري ما باش تخلطوا مع نيجيريا ولا كش ما جابت واحد خدام عندها. انا 1% تاعي نيجيري، 1% نيجيري، ça va من نيجيريا. مرحبا. ليكوبين الكحوله، تعطي الكحوله هذوك ناس ملاحة، هم هنا في فرنسا، هم هنا الكحوله في فرنسا، هم هنا النساء تاعنا رجعوا يهربوا عند الكحوله. شكون يجيو les Africains تاعنا واش ولا l'Afrique du Nord تاعنا واش؟ خداعين كرفاسين يعايروا يسبوا، ما كانش اللي يعامل المراة مليح. حنا قد الكحل، اروح تشوف الكحل هنا في فرنسا مليح مع النساء، ظراف مع النساء، كلش مع النساء. النساء تاعنا اللي تقولوا يديو في الكحوله، نعم الكحوله ملاح، اصحاب البشرة السوداء مع النساء يقدروا المراة، يقدروا المراة اصحاب البشرة السوداء يقادروا المراة ويحترموا المراة. احنا اللي ميكروبات، احنا اللي ميكروبات. سليمين تاعنا كوكو السلام كما كنقولوا. الزول سلام شالوم bonjour. Not شالوم، السلام عليكم. تفضل خويا. واه خويا واش راك؟ تفضل خويا. انت تقول ما فرق بين اعجمي وعربي، انت ماكش فقيه في الاسلام، انت يهودي، انت ما عليك بالاسلام، ما تتحدث عن الاسلام، ما تعرف حتى شيء عن الاسلام. انت منين انت اخويا؟ منين انت؟ انا من دولة عربية. منين دولة عربية؟ من الخليج؟ من الخليج ما يهضروش كيماك. منين؟ من دولة عربية، من دولة عربية يا كوكو. من تونس انت؟ ربي يتوب عليك. من تونس؟ تونس تضرب الاسلام عبد. نحترم العلماني التونسي هذاك التونسي يهضر على الاسلام، الوحيد اللي ما تهضرليش على الاسلام التونسي. هبط. صباح الخير خويا. الزول السلام شالوم. سلام شالوم، معليش شالوم salut كيف كيف كاع، واش مشكل؟ والله ما فهمت، جيت طالع برك لقيتك غلطه كيما هاك تهدر، يقول فرقوا منا، ما فهمتش طيح، ما فهمت والو خويا، واش داير فيها؟ صعبة شوية. عندك مشكل مع الاسلام؟ غير بالعقل خويا، يا ما الو كوكو، لاباس بخير؟ عزوز، السلام، شالوم، bonjour. هو مقلق شوية بقى هكا، تعاير الناس وتعاير في راسك ياك لاباس؟ ماك شوية تعاير. السلام، أزول، سلام، شالوم، bonjour، hello. عزوز، سلام، شالوم، تفضل. ça va خويا؟ لاباس؟ bien؟ راك مليح؟ bien. والله تعجبني، هذا وين جايز برك طريق، بصح والله غير زيد لهم، والله tu mérites beaucoup de fleurs، ربي الله يحفظك خويا، والله والله الله يحفظك حبيبي العزيز. السلام عليكم. صحيت خويا. سلام. ابتا خويا، ابتا عليا، انتم كما poubelle، على بالك تطيحكم انا ما نشتيش طياح التوانسة، انا ما نشتيش. الله، انا نحب طياح، شوف، طياح التوانسة وطياح المغاربة انا ما نحبوش والله، هادو زوج دول اللي ما نشتيش طياح تاعهم. باسل باسل، المغرب والجزائر، تحية الطياح تاع الجزائريين، تاع تونس تقول تاع نتاع المغرب ثقيل كباسل. Bonsoir, Azul. Tu parles français؟ حسن، درك بان حسن، شوف خويا، او كاين live تاع ماكرون من هنا، كاين live تاع ماكرون من هنا، راه عند ماكرون. الو، السلام عليكم. زوج، السلام، شالوم. لاباس خويا؟ بخير؟ ça va. والله الحمد لله خويا، انا راني جزيري عايش في ماريكان، راك تخرج لي في تيك توك، انا حابك تعطيني دقيقة من وقتك، حابك نفهم بك ال message تاعك وإلا كاين معلومه، parce que 50% تاع الهضرة تاعك راهي تقنعني و50% ماهيش تقنعني. شغل حايب نفهم، à part مانيش انسان اللي يطيح ولا راني ouvert في راسي، ماذا بيا شغل ما حتى حاجة ما تاثر فيا. حابك نفهم شنو هو ال message تاعك، هذا ما كان شغل، وشنو هما العفايس اللي راك حاب يعني you wanna achieve them، اللي راك حاب شغل تلحق انت ال message تاعك، هذا ما كان. انا مصلحة بلادي قبل كل شيء. OK، mais بصح شغل اني نشوف فيك plusieurs، شغل كاين بزاف شغل واحد الحرورية ولا شغل ما شغل مقلق كاع الوقت، شغل وشنو هي العفسة اللي يتقلق، شغل اللي تنرفي فيك هكذا في، يعني مانيش نشوف des sujets اللي يدوروا شغل تنرفي فيا ولا علاه؟ يعني نطلع معايا العلماء لهنا، نطلع معايا غير البوهالي وخوه، يعني حال السبيطار تاع البوهله تاع المجانين. لا لا لا، بنا شغل كاين الله غالب. ايوا واش حبيت انت؟ كاش ما لقيت الطبيب ما يتقلقش، انا الدكتور، انا دكتور وحال العيادة تاع البوهله، انا live تاع البوهله، يطلع ندير البوهله لا بيت تلقاني مقلقش. لا لا، انا حبك نعرف يعني وشنو هو اللي راك حاب تلحق، انا ما باش هاني قلت لخويا مصلحة بلادي قبل كل شيء. OK make sense يا خويا، ربي يوفقك وان شاء الله نتعلموا منك عفايس. mais بصح بك خويا ما شوف، انا والله غير vrai انا يعني نحترم من السؤال، بصح de préférence شغل الديانات كاع ما ندخلوهمش، parce que كاع الديانات فيهم. قول لهم خويا، قول لهم خويا، قول لهم ما تدافعليش على الديانات خويا. ما مدافع، كي تدافع عليه على الدين نعطيك لك الدين. اي والله اسمها de préférence. انا طبعا تدافع على الدين نعطيك الدين، ما تدافع على الدين نعطيك الدين، طبعا كيماك. يطلع يهودي يدافع على اليهودية نعطيك له اليهودية، يطلع مسلم يدافع على المسيحية، المسلم على الاسلام نعطيك. اللي يدخل لي في الدين نعطيك الدين، اي دين. انا ماذا بيا تكمل في ال politique تاعك وكاع، de préférence الديانة شغل نخلوها côté، هذا ما كان. هضر مع الاخرين ما تهضرش معايا انا، هضر مع الاخرين ما تهضرش معايا انا خاطي. يا خويا ربي يوفقك وما اتمنى لك غير الخير، هذا ما كان. بارك الله فيك. سعيد خويا. هاكا. بسم الله. يا غير الله. تفضل. أعطاك. يصبوا فينا من الصباح خاطر. الشيخ كوكو واش راك؟ Ça va؟ Ça va je pense واقيلا هضرنا une fois، واحد deux fois ولا trois fois. على بالك شوف والله غير انت موسوعة. شوف je comprends pas انا هاد le peuple algérien. دينا ربي ما يتقبل la liberté de culte، ما يتقبل حرية المعتقد. avec c'est incritiquable tu vois، لازم رايه هو اللي يمشي. ما فهمتش علاه. شت هذاك الميلود هذاك ميهوب ولا ميلود ميهوب يقولوا في يماه جول كباغاي. واش الدين هذا تاعهم خرطي كاع. c'est pas possible مع هاد الناس هادو، c'est pas possible. عباك راني نشوف فيك يسبوا فيك، je comprends pas tu vois، mais عباك c'est des malades. هاد الشعب تاع الجزائر نقول لك la vérité والله غير مليح ليه ال militaires، مليح ليه les généraux. انا دوك ولات هكذا كيف السيد يعطيكم ب les preuves تاع ملك اليمين والدنيا، ما عندك وين تروح، ما عندكش un bagage، t'es pas préparé pour. انا والله ما دخلت لهم في الدين خويا درك، انا ما دخلت لهمش في الدين. بالي انا في طبع. شوف هو يجبد لي الدين انا نتلاح له في الدين. انا قلت لهم انا ما نجبدش على الدين خويا، انا ما نجبدش على الدين. Tu as raison. قلت له تهضر معايا politique نهضر معاك politique، تهضر معايا تلوح لي الدين نطاكي لك الدين. Tu as raison, bien sûr. وماشي نطاكي لك الدين من راسي، نطاكي لك الدين من الكتابات. هاني قلت لهم كيما هاك. شفتك موسوعة على بالي وانت ميهو. انا خطير. même جيلو قلت لك جيلو. Écoute, هادو c'est des gens ils sont très limités intellectuellement. ومن بعد اخويا شوف جيلو يهضر، شوف جيلو يهضر في الدين فرات، ميهوب يهضر في الدين فرات. انا الاساس تاعي politique. وش هو وقتاش نطاكي الدين؟ لو كان مثلا نفتح live ومن بعد على بالك تعرفوا شو تلقاهم يستعملوا الدين، انا حاب وش هو ما تستعمليش الدين. انا مرحبا، انا ما نضد حتى دين انا، ولكن تستعمل لي الدين نخرج لك الخرا. تستعمليش الدين، هضر معايا politique، تلوح لي الدين نطاكي لك الدين. انا هك ما تلوحليش الدين برك. شوف ما يلوحليش الدين، ما نجبدلوش الدين، يلوح لي الدين نطاكي له الدين. خلينا هادي je suis انا ce qui m'énerve les insultes. علاه يسبوك، يسبوا لك يماك و ta femme. ماشي المستوى هذا، ماشي ما حبيبي ماشي مربي. حبيبي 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 نعطيك اوروبا oui oui vas-y c'est bon. C'est bon كملت. واش قلت لي؟ ما قلت والو، قلت لك تفضل كمل. قلت لك c'est des gens ما همش على بالي. قلت لي يسبوا ما قلتها لي يسبوه. Leur sujet, c'est-à-dire eux, ils prennent normalement كي تطلع عندك un débat. على بالي يناقشوا. ما يناقشوش هما ايوا ويسبوا ومن بعد خلاص. Voilà, soit في la politique ولا في la. ودوكا راهي بانت مع تيك توك هذا، راه بانوا بلي كاين des défauts في الاسلام هذا اللي راه زعما je sais quoi. Voilà. هذه هي برك، ونقول لك bonne continuation. صح حبيبي، ربي يعيش خويا، ربي يعيش خويا. صح كوكو، سلامة. صح سلامة، يعطيك الصحة. سلامة. صح حبيبي. صح. عندكش connexion خا. سبوفية ما فهمتش انا. نحي الفوطو هذه قلقتني. هذيك شوية. يلهمك. بيير ديجاردان. يديرولو لي حنة، يديرولو لي حنة، ويديرولو لي حنة، مازوزي ديالنا، ديرولو لي حنة. ايوا. Oui. Ça va? Ça va. Ça va الحمد لله. شنو ندير هنا؟ انا شنو ندير هنا؟ اه؟ انا شنو ندير هنا؟ انت راح تلعبها زعما سكران وطلعت وحاب تضحك الناس وتمنيك هكا. راح تلعبها لي بوهالي بلي راك سكرت وطالع هنا. انا شنو ندير هنا باش يضحكوا الناس لتحت بلي راك سكران وراك انت طالع تمنيك بيا؟ واش تحس فيا بوهالي؟ يا وفاقو، يا العبها بوهالي تشبع كسور. يا وفاقو روح لواحد اخر، روح يا عمي واحد اخر، روح ال live واحد اخر تمنيك به كيما هكا. روح عمي كاش بلاصة واحدة اخرى، روح عمي خا، روح عمي. لعبها كي شغل بوهالي و demande ال guest. إيه شنو ندير هنا، شنو ندير هنا، إيه شنو ندير هنا، واش ندير هنا، زعما باش يضحكوا الناس باللي راهو ما تعب التمنيك. تفضل خويا تفضل. نعم. تفضل يا اختي تفضل. مش من أمازيغية علمانية، ما كاش أمازيغية علمانية، كاين أمازيغية إسلامية. شعرك يبان شوية اختي. ماشي شغلك، ما من تاك داير كورتيفال تاع. انا مانيش مسلم اختي، انا مانيش مسلم، انا مانيش مسلم اختي، انا كافر. بس انت مسلمة شو؟ ماشي شغلك. شغل متكي على بالك باش نشوفك، لازم نشوفك. نرقدوك اختي، انت طلعتي لي راكده، تحبي نرقدو انا واش كي تشوفي فيها في الشغل. طلع عندي باب ال position هذه ما تحشميش. عباك هاد ال position تاع دوري وجهك كيما اكيد تقول طلعتي عند راجل قلت له ارقد معايا كيما وجهك كيما هكا. عباك انا كي ندير كيما هكا نرقد باش نشوفك، نرقد ما نقدرش نشوف فيك. عاد دير الفوطو نتاعك ديريها verticale ما ديريهاش horizontale. راكي تعوجي لي، لازم نعوج كيما هكا باش نهضر معاك هكا باش نقدر نهضر معاك اختي. دير مزيان نحي الكاميرا parce que وجهك ما يقديش. ما نقدرش اختي باش نهضر معاك قد قد ما قدرتش، قلبت التليفون باش نهضر معاك. دوك نتايا وليد حركي واش راك حاب؟ ولاد الحركة يلي ما درتو والو لهاد الجزائر وهجرتو لبلادكم، هجرتو ما نعرف واش سرقتو واش درتو نتوما قضايا إجرامية في الجزائر، رحتو واش راك حاب زعما تقسموا الجزائر؟ ولا غير نعطيك واحد الحاجة، يعني انتيا بكل صراحة أنا كافر. لو كان مرتي تطلع عند واحد كيما أناك ويطيح لها في الهضرة كيما هاك ويهضر معاها بهذا الأسلوب هذا، عباك باللي نطلقها؟ انت ما عندكش راجلك اختي. علاش متزوج بها انت؟ بصح اسمعيني انا اسمعيني. هذيك لو كان انا كافره، لو كان تطلع مرتي في live، تطلع مرتي في live الراجل يطيح لها الهضرة والمراة تاعي قاعدة كيما هكا، يا نروح ندفن روحي قاعد نطيح معاك في الهضرة وانت قاعدة مقابلتني normal، قاعدة طالع عندي وتهضري معايا normal وتدي وتجيبي معايا وانا نطيح لك في الهضرة ودخلت لك للرقاد ولا اخرى normal عندك انتيا، وانت مسلمة انتيا، انت مسلمة انتيا. على الاقل تفرجي برك، قال انا نتفرجوا في live normal. عجبك الحالة؟ عجبك الحالة؟ دين الرب انتم مسلمات انتم. انا ندوخ على بالك الساعات نشوف امراة بالها طلع عند واحد هو يطيح لها في الهضرة وهي قاعدة normal تبالها يبرد قلبها. وين بردتي قلبك كي ما بردتيش قلبك؟ كي تباني مذلوله. اذا راكي مسلمة راكي رخيصة. انا كافر ومرتي كافره. لو كان تطلع هك وواحد يطيح لها في الهضرة كيما انا هك، يا ما تدخلش داري لو كان تموت، ما تدخلش داري لو كان تموت، والله ما تدخلها داري. يا دين الرب ما فيكمش النيف، زعما مسلمات. ومن بعد يقول لك خوك المسلم، يقول لك برافو بنت بلادي، برافو هكا. بك ندوخ فيهم والله، ندوخ بك. انا نتحدى هذو الناس اللي يطلع اخته ولا مرته ولا بنته ولا يقول لها اطلعي يا بنت بلادي، واعطاكي مثلا سبي المغرب وطيحي من السانتوره وهبط، واطلعي يا بنت بلادي وسبي الجزائر واعطاكي من السانتوره وهبط، واطلعي يا بنتي بلادي وسبي تونس، واطلع يا بنت بلادي وسبي الجزائر ولا المغرب. كش ما مسلم فيكم يطلع اخته الحقيقية هنا ويقول لها سبي، كافر ولا مسلم؟ الراجل فيكم كافر ولا مسلم ولا مسيحي يقبل اخته تطلع وتطيح الهضرة لها؟ شكون هو الراجل فيكم اللي يلعبها هي دين الرب ويجي تقول لها مرحبا بك بنت بلادي، تحية لبنت بلادي؟ دين الرب كافر. انا كافر يا دين الرب. هذيك كي نشوفكم في واحد المواضيع، كي نشوفكم كيفاه تخليو بناتكم يا دين الرب يطلعوا وتقول لها مرحبا بك يا بنت الجزائر العظيمة، يا بنت الشهداء. روح جيب اختك اللي في الدار وجيب مرتك اللي في الدار وطلعها في الكاس لنا وقول لها طيحي. روح جيب اختك ولا مرتك اللي في الدار وقول لها اطلعي عند واحد باش يطيح لك. روح جيب اختك الحقانيه. شش يا مراخس يا مذلولين، وتهضروا وتقولوا رانا مسلمين. وتحشموا normalement، تحشموا normalement. على بالك تعرفوا شوا اخر حاجة تتكلموا عليها هي الرجله. الرجله تتكلموا عليها. يا انت الريفي اللي تسب فيا، مرتي ريفيه برد، مرتي ريفيه كافره. شكون فين كلب الريفي هذاك اللي يكومونتي اللي يسب فيا؟ مرتي ريفيه كافره. تعرف كافره؟ شك فيا كلب شو مرتي ريفيه كافره. شك فيا كلب شو سب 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 سب. ايضا هيا غرزول، مرتي ريفيه كافره. شك فيا خلق شو بدا يسب. كافره كافره ريفيه كافره. زيد وانا شاوي كافر. زناتها في زوج، هي زناتي وانا زناتي كفار في زوج. اهبل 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 اهبل، موت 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 موت. شوف مرتي ريفيه كافره. شكفايه شكفايه درك بعد يبدا يسب مسكين. شوف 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 شكفايه هبل. شوف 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 شكفايه هبل. شوف وانا شاوي كافر. ها ها ها. ونزيد بنتي هذيك درك نجيبها هنا لفرنسا كافره. زيد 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 زيد. ها نزيد من بنتي انا هذيك الشاويه هذيك نتاعي نجيبها منين تولي كافره. زيد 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 وافتخر وافتخر. زيد هاي اشعل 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 اشعل. اهبل درك جن اكل بي. مرتي ملكية، انا مرتي ملكية من طنجه للقويره. اطلع يا كوتشي عندي، والله تطلع كوتشي عندي، اطلع يا الحبيبة عندي، اطلع يا الحبيبة نتاعي عندي. وهنا نسمع هما يديروا لي كيما هكا باش ما تزيد. تطلع حبيبتي عندي، demandez يا كوتشي تشوفوا، شوفوا كوتشي، اطلع يا كوتشي العزيزة عند راجلك لهنا. شوف انا ما نطياش الحبيبة مع قدام. اطلع يا كوتشي الحبيبة نتاعي، اطلع، اطلع يا الحبيبة نتاعي كوتشي، اطلع يا العزيزة نتاعي، اطلع. لا اطلعي ولا تطلعي، اطلعي ولا تطلعي. non والله ما تقوليش لا، اطلعي ولا نهضر بيا صح، اطلعي نهضر مع حبيبتي شوية بلا ما نقول حتى. اطلعي اطلعي اطلعي، demandez كاس، demandez نهضر بيا صح، demandez كاس. تفضل. ها كنا لك انا تطلع زوجاتي عندي، هما يديروا لي يطلعي بركة. او ما راح تقلقيني، يطلعي. انا طلع لهنا، هما يديروا لك كيما هكا باش تطلع مرتي. انا صوت المراة نتاعي ليس عورة، تطلع مرتي وتهضر معايا. صوت المرأة نتاعي ليست عورة، تطلع عند راجلها وتحكي مع راجلها، والعزيزة نتاعي والحبيبة نتاعي والكبيدة نتاعي. واش درت انت؟ يقعد تفرج على، والله ما عم بالي بجد باباك، والله ما عم بالي بجد باباك بكل. اطلعي اطلعي يا كوتشي، اطلعي اطلعي برك، ما تبعتيليش تقولي لا لا، اطلعي اطلعي هنا، اطلعي. صوت العورة نتاعك انت حبيت نسمعو، انا صوت العورة هذاك حبيت نسمعو. وين راحت؟ احلاني مازال. اطلعي rapide برك، زوج كلمات وهبطي برك، زوج كلمات برك وهبطي. انا نقول لك زوج كلمات وهبطي. اطلعي برك، هاي اطلعي برك. وقالوا لك اطلعي في خاطر راسي ديال كاين الناس يقدرون هنا. هاي هاي اطلعي، اطلعي برك، اطلعي. اليد اليد مش ميو. مازال ما دومونداتش مازال. هيا اليدا ما طلعتش. ايوا هاي دوموندات، باين دوموندات. هيك. او شو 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 اسمعي الزول. شوف هوليد كوتشي غروساون غير ورقاز نسقبهان نتطلع مرين وريفيث اشاوي ثاني زينتيان. هاي يا سيدي طلع البدر علينا نتاع الامازيغي. العزيزة خلي يسمعوا صوتك العورة هذاك سميتو. كوكو انا صوتي ماشي عورة، وما عمرو ما كان عورة، وما عمرو ما غيكون عورة. اللي عنده مشكلة مع الصوت كنظن بان كاع نساكم كيمشيو يتقداو، كيمشيو يشريو اللحم عند الجزار، يشريو الخضرة من عند الخضار، يمشيو يشريو القش من عند الحوايج، من عند مول الحوايج. normal يعني ما كنظنش بانكم مجوجين بزيازن ما كيهضروش، كيهضروا غير بلغه الاشارة في الزنقة، ما يمكنش. فما اشنو غيفرق الا انا هضرت انا في الزنقة ولا هضرت انا حدا كوكو؟ يعني شنو مشكلتكم؟ ما فهمتش. ودايرينها بحال زعما وديوت كيفاش، علاش دايرة faux profil؟ ما قلت شي هضره طايحة، ما طيحت هضره بكل احترام. شنو المشكل؟ même لو كان تقولي ديري ال profil تاعك بالفوتو تاعك بالفيديو تاعك. non هذا غير faux profil والناس ما ديرونجاو. كون كان ال profil ديالي الحقيقي شنو غادي يطرا؟ ما فهمتش انا والله العظيم ما فهمتش. ما فهمتش هما كيفاش واخدين الرجولة، شنو هي معنى الرجولة؟ انا ما فهمتش. كلشي كيشوفك عورة، علاش؟ شكون قال لك انا عورة؟ ما عوراش انا. شكون كيقول لكم حنا عور؟ حنا ما عورش، هادي normal. يعني حنا شنو المشكلة انك تسمع صوت مراة؟ واش ما كاينش كتسمعوش صوت النساء في الزنقة نهائيا؟ خواتاتكم ما كيهضروش، مواتكم ما كيهضروش، نساكم ما كيهضروش، كلشي بلغات الاشارة، كلشي زيازن. ما انا ما فهمتش الناس وشنو الزيازن بالجزائر. الزيازن الجزائرية هو عققن. non حنا زيزون هو ما كيهضرش ابكم. حنا نقولوا عقون. يعني ما فهمتش من الموضوع. ما عمري ما طلعت في شي live، ما عمري ما jamais من غير عند كوكو. يعني ما فهمتش شنو المشكلة ديالهم، والله ما فهمتش. كوكو ماشي راجل، كوكو ماشي راجل حيت طلع مراتو. هضرت مع السيد بحال الاخ ديالي normal باحترام، والسيد تا هو بكل احترام عادي، جوج كلمات باحترام و normal عادي عادي. واي وحده كتطلع عند كوكو كي تكون هي محترمه راسها، حتى هو يهضر معاها بالاحترام حيت هي محترمه راسها. Normal، عادي عادي، اي وحده تهضر، اي وحده normal، mais الموضوع ماشي كبير، غير نتوما كبرتوه. راه ماشي عيب ان المراة تهضر، راه ماشي عيب، حنا في 2023، راه ماشي عيب، ماشي حشومه، normal. حنا الناس راه فين وصلوا الناس. مارغريت تاتشر حكمت بريطانيا. الناس فين وصلوا الناس؟ هذيك سميتها غولدا مائير ضربت جمال عبد الناصر، صرفقاتو في 6 ايام، دوخاتو هو والعرب كاملين. مراة من الكوزينة كتغسل في المواعن وكدير الخطط ديال الحرب، وانتم باقيين مراة هضرت، مراة هضرت، هضرتو من بعد شنو المشكلة؟ ايه انا ما فهمتش. ما انا داك النهار فاش سمعتهم كوكو كيهضروا ما استوعبتش، بقيت كنفكر كنقول دابا واش هما كيهضروا على الهضره. نعدت لك هذاك الصحفي هذاك رمزي او مغربي تاعكم. هذاك كان هذاك اليوم عند السعيد بارسا، واش قاعد يدير؟ قال له صح طلع مرته دايوث، شوف مليحة، ومن بعد ولقيناه انا وياك. ايه طالع عند النساء، طالع عند النساء. لقينا طالع عند النساء ويقول لها اختي واختي، لقينا طالع عند النساء، طالع عند مراة تطيح في الهضرة، ماشي طالع حتى عند مراة normal طيح في الهضرة. نقول لك واحد الحاجة، كوكو ماشي منافق. كوكو كيما كطلع عنده بنت الناس هنايا كتهضر، كطلع تقدر تكون عنده مزوجه براجلها، تقدر تكون عنده بنت راجل، بنت باقا صغيرة، بنت كبيرة، عادي كتهضر معاه كيما هو كيقبل ان مراته تطلع تهضر normal، حيت هذه هضره، هذه احترام. طالما الواحد محترم انا درك وكيهضر باحترام، دركا وطالما مرا طالعه كتناقش، ما كطيح ما كتسب ما حتى شي حاجة، راه عادي. هو كوكو ماشي منافق. شوفي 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 مثلا نعطيك واحد الحاجة باش دقيقة برك. مثلا شوقي بن زهره، تفضل خويا شوقي بن زهره، محترم، نطلعو يهضر مع مرتي، محترم محترم. تفضل شوقي خويا، انا بعثت لك انا exprès، تفضل خويا، تفضل خويا، محترم. هذا ياكل مرتي؟ شوقي بعثت لك. طلعت انا حسن تشوف نعطيك لك مثلا عباد نعرفهم عادي كوكو، بلا ما تبعث الموضوع ما محتاج، اسمعني عادي. لا لا لا، واني مثلا كوكو ماشي ضروري تبرر. كوكو ماشي ضروري تبرر. شوف اي واحد محترم خويا على راسي وعلى عينيا، سواء مغربي ولا جزائري ولا اي واحد محترم. والموضوع ديال اي واحد كيشوف الموضوع عيب خاصو يحبس اختو ويحبس امو ويحبس مرتو ويحبس ولا هو يحبس راسو كاع ويطفي عليه الضوء ويخرج من الكره الارضية ويتهنى ويهني راسو ويهني الناس الاخرين. هادشي اللي بغيت نقول لك كوكو. وعموما انا طلعت غير باش درت لك خاطر، كما انا ما j'aime pas اصلا تبرر حتى شي واحد شي حاجة. يلا كوكو، bye bye.